السلام عليكم. وعليكم لاباس السلام. عليك؟ لاباس. بخير الحمد لله. عطيني الغنينيسه. شنو هي الغنينيسه؟ ها شنو هي؟ الغنينيسه، انا جيت من la France، انا ما تفرجت لا في المغرب لا والو، جيت من باغي ناخذ الغنينيسه ديالكم. اخويا هضر مزيان باش نفهمك، راه ما فهمتش. انا ما نهدرش مزيان العربيه، انا نبغي الغنينيسه اذا كان ممكن. انا راه صيفطوني عندك انتينا. لا خويا، اش بغيتي عندي؟ شنو الغنينيسه، الغنوسه. انا ما كنعرفش شنو هي الغنينيسه. يقولوا لي بلي عندك المزيانه. اخويا ما تعصبنيش الله يحفظك، شنو المزيانه؟ انا نبغي المزيانه ضري، عرفتي راسي يدير لي تك تك في راسي دابا. قول لي انا راسي يدير لي طق طق بحال هكا يدير لي انا راسي. الا كان ممكن تعطيني الغنينيسه. انا اللي راسي دابا كيدير الرقبق ماشي نتايا. ها انت شوف الدوايات الله يرحم لك انا نبغي دوايه، انا نبغي دوايه، جيت من باغي باش ناخذ الغنينيسه. اسمعني عافاك اذا كان ممكن اشرح لي باش نفهمك. الغنينيسه الغنوسه. شنو هي الغنينيسه؟ المزيانه. انا اويلي اويلي، نبغي المزيانه. انت منيت كثر بعد مني، انا راه جاية من الخدمة باغي الغنينيسه. بعد مني الله يرحم لك الوالدين. شوف الغنينيسه بلا ما تعصبني الله يحفظك، بعد مني. اجي اختي تنضحك معاك. السلام عليكم. لاباس عليك؟ لاباس. بخير الحمد لله. عطيني الغنينيسه. شنو هي الغنينيسه؟ ها شنو هي؟ الغنينيسه، انا جيت من la France، انا ما تفرجت لا في المغرب لا والو، جيت من باغي ناخذ الغنينيسه ديالكم. اخويا هضر مزيان باش نفهمك، راه ما فهمتش. انا ما نهدرش مزيان العربيه، انا نبغي الغنينيسه اذا كان ممكن. انا راه صيفطوني عندك انتينا. لا خويا، اش بغيتي عندي؟ شنو الغنينيسه الغنوسه. انا ما كنعرفش شنو هي الغنينيسه. يقولوا لي بلي عندك المزيانه. اخويا ما تعصبنيش الله يحفظك، شنو المزيانه؟ انا نبغي المزيانه ضري، عرفتي راسي يدير لي تك تك في راسي دابا. قول لي انا راسي يدير لي طق طق بحال هكا يدير لي انا راسي. الا كان ممكن تعطيني الغنينيسه. انا اللي راسي دابا كيدير الرقبق ماشي نتايا. ها انت شوف الدوايات الله يرحم لك الوالدين. انا نبغي دوايه، انا نبغي دوايه، جيت من باغي باش ناخذ الغنينيسه. اسمعني عافاك اذا كان ممكن اشرح لي باش نفهمك. الغنينيسه الغنوسه. شنو هي الغنينيسه؟ المزيانه. انا اويلي اويلي، نبغي المزيانه. انت منيت كثر بعد مني، انا راه جاية من الخدمة باغي الغنينيسه. بعد مني الله يرحم لك الوالدين. شوف الغنينيسه بلا ما تعصبني الله يحفظك، بعد مني. اجي اختي تنضحك معاك.